يا جماعة طبعا من كتر الجوع جينا خلص فرطنا okay، فجينا ناكل عند شاورمر. طبعا اختيار نشيط، ما بعرف شو الوضع صراحة. الاكل. صراحة من كثر مقاطع الشباب اللي هني كل مرة يحطون هاي، صار خاطري صراحة، ما عندنا اياه هناك. okay خلينا نجرب، المهم ميتين جوع، مش اكلين شيء من من يوم اللي حطينا لهم، من جد من تصوير الفطور. ايه من وقت الفطور والله. اذا ما طلع الاكل طيب انت عارفين من السبب. انت قلت لهم عن هاي؟ كاني ويست. لحظة، انت قلت شو؟ لهم عن اللي هاي؟ صح، احنا صاحبنا اليوم ننزل فيلم، صاحبنا اليوم. ويل؟ yes. بعرف. يا سوى لنا collab بعد. إيه. سوى collab يا عادي عادي عادي. تعال، عادي. تعال. طبيعي طبيعي طبيعي. خلطات. شفت شلون؟ طبعا هاي السندويشة اسمه power. بريوشة. group power، فحندوق حنشوف ذوقهم حلو ولا لا. اذا طلعت مو حلوة بنقول له شلون. بنكنسل الطلعة. مو رايحين لها. خلينا ندوق ال والله دجاج رهيب. دجاج حلو. دجاج. مش حصوركم انا باكل لان مبدئيا عارف حالي حطرطش، فبعطيكم رايي بس خلص. اول شيء من اللي من الفنان بادل؟ الله. فنان بادل. مين حكى على البادل؟ بدي لعيبة، بدي لعيبة انا. احنا جايين نغلبكم بكل العاب. جايين اكسر روس هون نحن. انا هنا انزل ب 3000 ريال اذا احد فاز علي بادل. لا لا لا. سنة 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 داخل تحديات ودوري وهيك. ايوه. لا اذا هيك لا. خلينا نرجع دبي، خلينا نرجع دبي. اسمه دوري power عندنا. ايوه okay okay okay. الله ما شاء الله. هذه الاستراحة حقتنا، هذه المكان. بسم الله. طلعنا ال password. لا لا، اول رقم بس طلع. بسم الله. وهنا اللي راح نلعب فيه. ايوه. PlayStation، FIFA، ونكسر روسكم. ليك شوف عم تلطشنا حكي بس انت ما تعرفنا. هلا باول لعبه كل الالعاب. جاي نخسره. صح. فيفا موجود وبلوت لا لا لا، الفيفا موجود، كله عنده فيفا. مستوى فيه، هذا السؤال. مستوى موجود. من اللي عنده مستوى؟ شوف هيك هم هيك مستهينين في شلة دبي، مستهينين انتم لسه. ال GOAT، تعال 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 تعال، ابيك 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 فيفا، ابيك فيفا. okay يا جماعة، اعتقد الاغلب او الكل تقريبا عارفين power، فحاليا نحن بالفيلا عندهم. يا هلا والله حبيب. اول شيء دخلونا عليه على المطبخ ما شاء الله. هذا عم تجيب العيد صح؟ عم تجيب العيد. okay اعطف. مسبح و shower. الله. انت قلت اليوم ما شاء الله. هاي اليوم قال خضرة اليوم. مع شمس، مش بدون شمس. بدي يعني انط. ما شاء الله. يلا شك. انا ما بشك. يا جماعة بدنا نلعب بادل مثل ما شفتوا بأول الفيديو انه كان في تحدي، فهلا فريق السعودية ضد فريق دبي، بعدين اذا خسرناكم لا تحكوا خلاص. اذا ما نزل سنابات بعدها معناته فزنا. شو okay. اذا نزل فاز، اذا ما نزل خسر. بس اسمع، اذا فزت عندي على ال story بتقولوا الاستاذ غيث واسامة تاج راسنا وفازونا. تم؟ والعكس صحيح. بس ما تقول فيفول وبدر ابو نوح عماني. okay okay يا ضي الخسارة السريعة اللي حتصير هلا. كالعادة فزنا الحمد لله، بس ما راح اخليهم يحكوا، ما راح اخليهم يتكلموا عشان شو لسه اول مرة نجي لعندهم، عيب اخليهم يقولوا استاذ غيث استاذ اسامة، عيب عيب. هم فازوا. ايوه بايش؟ بأسوأ فريق ببادل، هذا اللي فازوا فيه. ايوه المباراة 5-2، احنا اللي فزنا. والان لو سمحتوا، هذا طبعا يقول احباله صوتية، ما يقدر يقول شيء. اول واحد كلمة فيرفول وابو نوح وعمي ما يقدر يقولها. كيف بيلعب يا زلمة؟ عم بيلعبوا حافيين يفوزونا. لحظة لحظة المفروض هو يقولها. لحظة، انا معاكم، تعالوا تعالوا، نص النقاط عليك. لا لا، هذا كذب. نقط عليك. هذا أنا علي كذب. survey انت مسؤول. متاكد من هالكلام؟ انت معاهم؟ مع صديقي. لا كمان. أصلاً يلا قول عمي فيرفول، عمي بدر، عمي أوس. لو سمحت عمي. عمي يوسف. انا اللي فوزتهم. يا شباب فازونا والله، فازونا. بس عادي، في ارضهم، في ارضهم هالمرة. المرة الجاي اياب دبي. اياب. يقول في ارضهم، يعني ذهاب عندنا، الاياب عندهم. الاياب، الاياب بنشوف. تم والله نجي دبي. اول ما تيجي دبي اي وقت انا حاجز نلعب لكم بادل، اي ملعب. نحجز على طول تذكره نفس اليوم نلعب نرجع. done. بنفوز ونرجع. done، بس شرط مش مع اسامة. بغير شيء. انا بغيره كمان. انا بغير شيء. مين بيكون معك؟ طيب لازم من الان تحدد، ما في تختار. لا لا، الآن بحدد تحدد. بحدد. الان لازم حد من واحد. المشاهير. خمسة، لا واحد، لا بس واحد. تجيب عندك 5 ثواني. من المشاهير؟ واحد. من المشاهير لازم؟ اثنين. ايه. لازم؟ اي اللي تبغى، خويك، مشاهير، اي شيء. اي حد، اي حد، بس غير اسامة. غير اي حد؟ اي حد. طيب اذا جاب لنا لاعب بادل شباب، شباب، مصيبة والله. انا بلعب مع اسامة، هذا يا اسامة فضحنا، بيلعب في bot. نعمل لعب. طالع من اجره. الحلقة الضعيفة، نبدل فريق. ايوه. ونشوف فريق غيث حيخسر ولا لا. okay تمام، انا مع غيث. تمام، انا وياك. يلا يلا تعالوا، بس اسمعوا، لو خسرتوا جد بدكم تحكوا. لا انت وانت لما تحكي. okay انا ححكي. قولها بطريقة واضحة. وبطريقة واضحة، بس ححط الكاميرا وححكي. شو حتحكي؟ يكون جنبك. شو حتحكي؟ حكي معلمي اسامة. خلص حكاها. خلص. واعد. يوم قلنا ذهاب واياب وان هذا صار ضدك، حبيبي. بعدين والله قبل سنة بعدين حبيبي. تكلمنا، ما في حد يدري. لا لا. ارجعوا شوف. ما حد يدري صح؟ ما تكذب. ما حد يدري. تكذب دحوم، ما تكذب، ما تكذب. لا لا، وقف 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 وقف. يا كذاب. بينا بنقولها. ايوه بنقولها يا كذاب. ما قلنا على السناب صح؟ ما قلنا بسناب. احنا ما قلنا حنقول على السناب. ما قلنا بسناب. الحلقة الضعيفة هون. ما قلنا سناب. دبروا حالكم. الحلقة ما قلنا الضعيفة سناب. هون. انا غير الحلقة الأقوى غير هون. انا ابغى اعرف انا ايش اسمي. في ناس كثير ما يعرفون اسمي. انا ايش اسمي؟ غيث. غيث، لا تطيح لا تطيح كمين. ما قلناها، بس ما قلناها. كلمة ما رجال. قلناها. اعرف هاي شغل ال Photoshop وال AI، ما اعرف. بنقولها بنقولها، خليه يقفل سناب وبنقولها. هاي ها هاي راح اسكر السناب. قفلته؟ انا اذا بضل كمان يومين بالرياض، اعتقد ساره مش حتعرفني. عم بصير خفاش. هلا المفروض رايح نام انا. لا ام التصيل والله انبسطنا، عملنا اجواء. كيف بدي ارجع عن مرتي ومسهريني لاخر الليل ما علمنا. فجر طلعت الشمس. كامل كافيين، full caffeine. والله full. متى بتنام؟ بتناموا انتوا ولا ما بتناموا؟ لا لا، شغل 24 ساعة. احنا 24 ساعة صاحيين. شوف 24 ساعة. هلا والله جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ okay، جينا اليوم على فيلة فريق باور. بسم الله ما شاء الله، شوفوا الفيلا، منظر رهيب. بادل، لعبنا كم game غلبناهم، لعبنا انا وبدر ابو نوح ضد غيث وفيرفول وغلبناهم. المهم ما شاء الله المكان رهيب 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 جدا، بسم الله ما شاء الله. هذا كله قصر لصناعة المحتوى ما شاء الله. عقب الفيلم جينا هني على شاورما، جينا نجرب بريوشر. هاي اعتقد حق باور وحق شونغ، فخلينا نجربها ونقول لكم راينا فيها. كان مبدئيا اعرف حالي حطرطش، فبعطيكم رايي. شوف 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 شوف، خلينا نطلعها، خلينا نراويكم اياها. يجي بريوش ويا دجاج و cheese وخس وهاي. خلينا نجربها علشان ما نوسخ نفسنا قبل ما نقابل الشباب. خلينا نجربها. لذيذة، spicy شوي، فيها لسعة شوي.